قولوا يلا حيو. في ثلاجة الظالم. رحبوا بابو صقر. وين شموخ؟ شموخ مين موجودة بعد اليوم؟ شموخ واصيل اليوم اكس. بس معاكم. أرحب، أرحب. فرح وابو صقر. يقول لك انت من الورود يا قلبي، انت من الورود. يلا حيام ارحبوا. يلا حيام. هلا تبون نسوي تسجيل الشخصية الثالثة ولا لا؟ يا حم يردون. اصيل شموخ اليوم اكس انسوهم. تبون الشخصية الثالثة ولا لا؟ حقي حلو مع يا هلا هلا هلا. يلا وقف وقف وقف. صح صح صح. قل لهم وقف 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 وقف. وين راهم وين راهم رجلك؟ قم قم وقف قم قم وقف. وش من رجلك بوقيهم؟ ارجع ارجع. طبعا يا جماعة ابو صقر اليوم مصاب، مصاب قولوا الحمد لله على السلامة. مصاب اثر باء صار في وانتم بكرامة صديد وعالجنا الوضع الحمد لله، ولا بغينا نقص صبعه، بس الحمد لله الحمد لله على السلامة الحمد لله على السلامة سلمك. الحمد لله على السلامة يقولون لك. سلمك. الله يسلمكم قل. الله يسلمكم جميع. جميع. طيب نسوي تسجيل دخول. بسم الله اصبر اصبر خلينا نشغل. يلا. ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام يا هلا مطحس. يا هلا بك، أبو يا قلبي هذا ابو صقر. هلا مصاب. والله ابو صقر مصاب علومك مصاب. طيب. شوف مصاب مصاب. آه، شوف شوف. اي وين علوم الرجال تعطى مصاب رجل مصاب. وجهي. معليش اسفين والله، بس بقول لك انه مصاب ما يعني. تشوف شر، جعل اخر الاوجاع. امين امين، الله يجزاك خير الله يجزاك خير. يلا حيو. والله ابد. رحب بهم قل يا هلا. ارحبوا تراحيب المطر عند مغلي ومن يغليكم تسذية. لبك. هذا اعلان اعلان يا جماعة اعلان. بسم الله. ارجع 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 ارجع. مع بعض مع بعض يا جماعة. اي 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 ايه اي ايه رجاجيل الفلاح في صب الفناجيل الفلاح صلابة جلافة من غير الكلافة دروس المهابيل علوم الرجاجيل. قصر قصر. يلا حيو. حيو. عاشوا. نبي الترحيب القوي. قولوا مرحبا مليون. شموخ مي موجودة واصيل مو موجود اليوم اكس، كلهم اكس. اصيل وينه؟ ما واجهته بالطريق. لا والله الصدق بس حنا ما علينا، حنا مستمرين، حنا مستمرين. ضاير وابو صقر موجودين. اصيل ما هو موجود، مطحس موجود. مطحس ارحبوا يا هلا. سوي تسجيل دخول ولا لا ولا خلاص؟ يو سوي تسجيل دخول؟ الحكم الوطني في السعودية. تبغى تسوي رجال تسجيل دخول يرقص جديد ولا خلاص؟ واعطاه بسم الله. حركات دبليو اي نبدأ. اي اي. يلا علوم الرجاجي. لبى. والله والله بالاماره عاش. خالص سعدة بدويه. يلا حيه. لا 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 خلينا، انا ما يدخل. شوفي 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 مصاب مصاب خالتي. بلات بسم الله. مصاب مصاب. هنا ابو اقرا عليا اقرا عليا اقرا عليا اقرا عليا. اي والله اقرا عليا اقرا عليا. اقرا. لا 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 يوجع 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 ترى صدق مصاب. حطي عليا من علاجاتك. عندي زيت غنم. زيت غنم. تبي زيت غنم؟ ما يبي زيت غنم. في شيء ثاني؟ بالعكس زيته يقول حلو لما حطيت بالماء الحارة. في فيكس؟ اسمع عنه انا. مليان عندي. تبي فيكس؟ يلا. حطي فيكس بعينه. لا لا صدق اقرا عليا خالتي. اقرا عليا. ودوها المستشفى اليوم. بلاش. ايش تسوي؟ بسم الله بسم الله. تقرا بعيونها شكلها هي. انا مطحس بن عجلان. زي ولدت زي ولدت. اعتبريني ولدت. البس البس النظارة تشوفينه زين. زي ولدت. كيف حالك؟ والله. رحبي بهم رحبي بهم. قولي مرحبا مليون. مرحبا مليون بعد حي وميت. وميتي. ترى هنا صدق خاله، ترى هنا صدق في ناس قاعدين يراعون والله في لنا. ناس قاعدين يراعونك. عيالي. عيالك كلهم عيالك. يا سلام. وين الزين؟ وين الزين؟ هذا ابو صقر، هذا ابو صقر. ليه ما تحلق شعرك؟ شوف. ليه متغطي؟ أسلم. تراني انا اسلمت. ها؟ اقرا عليا، اقرا عليا، اقرا عليا. يا ولدي عيب عليك، عيب عيب عليك، عيب عليك. خلاص والله امزح. تعصب خالتك. خلاص اقلع اقلع. تعصب بسرعة. ما هو يلا حيهم. شاكب شو اخباركم؟ هشت. حر. ما تبي منك شيء. اسكت لا تقص علي. ابي جلال اللي كله زي. سعاد في الشيله مختار اختيار لك فنانة. الله يحفظك، الله يحفظك. الله يسعدك يا رب. ما تعرف شيء، ما ما تستحي عنده، يا ما ولدي، عند. ما تستحي. ما تستحي. ها؟ شنبك طالع وللحين ما تحترم انت. قال ترى حالق شنب، والله انه حالق شنب. شوفي والله ماني حالقه، والله ماني حالقه. لا. والله بالاماره من هو هذا؟ وقف قلبه، وقف قلبه، وقف قلبه، وقف قلبه. لب عينك. بسم الله عليك، بسم الله عليك. عاش الامارة. لا لا اسمع علينا. جلطة يمكن. والله لا لا امزح امزح امزح، والله اني امزح، والله اني امزح. اي كفو. خلاص والله اني كفو. لب عينك، لب عاش الامارة. بعد حيد. لب عينك. وش اللي جعته؟ معليش والله جانا دعم برج. هذا من محمد الحربي. لب عينك يا محمد، هذا برج خلفية، هذا لب برج خلفية هذا. عشت يا الامارة يا محمد، عز الله انك ما لب قصرت. عينك، لب عينك يا شيخ. هذا برج اجنبي. ايه خلفية هذا حق حق الاجانب. لا بس هذا هذا وش اسمه؟ غير انا هدية، هذه هدية هدية هدية. هدية من محمد، من محمد. عيد ميلادك جاء؟ ما تعرف عيد ميلادك؟ اسكت. قل عيد الاضحى، عيد الاضحى. عيد الاضحى، عيد الاضحى. يا ويلك. ايش معناته عيد ميلادك؟ توك والد اللي ما تستحي على دمك. صدق انك ما تستحي. عيد ميلاد يعني يعطونك هدية. هذا يسوون عيد ميلاد كذا، عيد لب عينك. عيد اجانب. ما عندنا بالحياة هذه الا عيدين. إيه. عيد الاضحى وعيد الفطر. صح. عيد الميلاد من يوم من وين جاء؟ ما جاء، ما ما جاء. جاء. رايح، هو رايح مشغول، مشغول. بس بالكويت، بالكويت. يقول ما ادري والله، ما هم كفرين هذول، مسلمين هذول، مسلمين. اقول ما عنده. قل عند الكفرين، عند الكفرين. عند الكافرين. واري. الكافرين هذول. في تحديات اليوم ولا ما في في؟ تحديات، بس فهم خالتي هذه، خالتي. ما تفهم هذه لو تفهمها 20 سنة. خالتي. انت ما تستحي على دمك؟ هلا تسمع هي. تسمعك يا ذانا، تسمع اللي بالشارع الحين يسولفون. الشيء السلبي تسمعه، الشيء الايجابي ما ما تسمعه. تسمع الا الشيء. الله يكفينا الشر. خالتي بنسوي تحدي، مسابقة. ايش معناته مسابقة؟ انت مسابقة ترى يعني. انت خالتي، مو معناته ما تعرفين عربي. أنا أعرف عربي قبل لا تطلع يا ولدي. خلاص مسابقة. بلاك قامت ما لها حق أي بنقالي. ما لها أي مصطلح ثاني، بس ألعاب خفيفة. كبري أنا ألعب معاكم أنا. لا ألعاب كبار، ألعاب كبار. ألعاب كبار، ألعاب. أنا ألعب هنا الألعاب هذه وأفوز على الناس اللي ضدي. أفوز على أي شخص ضدي. بنسوي تحدي. لو هو أنت أفوز عليك. أي أحد ضدي على طول أكسر راسه وأنا أفوز عليه. أي أحد، أي أحد. جيبوا لي أطلق شنب وأفوز عليه. جيبوا لي أطلق واحد وأفوز عليه. عصاتي وين؟ وين عصاته؟ عصاتي وين؟ والله اني ما ادري. لا بس كلمة الحق تنقال يا خالة. والله اني ما ادري وين عصاتك. يعني اللي أنا أقول لك. اكسرها، اكسرها. اكسرها قبل لا تجي. يا ويلك. الحين سؤال. الحين أنت ما تسمع. ايش أنا مسوي؟ مرة كبر أمك وقاعد تقول لك كذا. مرة على العين وعلى الراس، لكن كلمة الحق تنقال. معليش. المفروض تستحي على دمك. استح على دمك. الرخ أبوي. الرخ أبوي. محمد يا الامارة يا الامارة. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. تبي تجلط انت، تبي تجلط. لب عينك والله. بدل بدل. لب عيني، خليك انت بيننا، خليك بيننا. لب يجي لك. تعال. والله ما جيت. تستانس على الوغدان لب الخالد. عينك لب عينك. خالتي خالتي تلعبين ولا لا؟ العب. تلعبين بلعب لكن معك. كبار. العاب كبار، تبي نعاتب نيوات ولا العيال؟ وياك اكيد. العب بعينك. لب عينك لب. لا لا والله. اي والله بحق. الله يعطيك الف خير. امين. امين وجميعا كلنا. جميعا. اولها ما. قولي الله يرضى عليكم. الله يرضى عليكم. آمين. وانا خالد دعيلي. انت ما تستحي على دمك. دعيلي تراني انا. خلك اسكت، اتفصل عليك، اسكت اسكت. نبي نبدا. ها. ستي هدوشي ايش مالك ستي؟ جدتي، قل جدتي انت، جدتك هذه. جدتي يعني هدوشي. لا تلمسها. هذا مدق اول يحطون هم مدق هنا. ابي اتكلم انا. ايه خلاص. هذا يا وليدي زمان اول. انزلي انزلي بلعب معك تحدي. بلعب معك تحدي، واذا فزتي علي، اذا فزتي علي إيه. لتخرفين. أح. يا ويلي. لتخرفين اذا فزتي علي من خرفاني. هذا وش؟ هذا السلك هذا كذا. انا حطيت تحدي. لا لا لا، هي ما هي بالقوة يا خاله. جدي. ما هي بالقوة، ما هي بالقوة. هي هي رخ ابوي. خلاص كم هذا انا عصاتي ما ادري وين راحت. خلاص كم تعصب. طب امشي نظارتك عشان تشوفين، عشان ما نغش، ما نغش. الله يشوفكم. خلاص الله يشوفنا، الله يشوفه. ما راح نغش يا جماعة، ها؟ ما راح نغش. طيب نلعب اللعبة الاولى بين فريق الاولاد اللي مع مطحس، اي فريق فريق البنات اللي مع خالتي سعدة. تمام؟ خالتي سعدة هذه. مضيع بين انت اللي مضيع. طيب وشو؟ وشو؟ كذا ما كتف. وغاد وغاد. يلا انا وابو صقر بنختار ايموجي، واللي يختاره تحسب له نقطة. بنختار احنا وجه في وجه، تعرفين وجيه اللي يحطونهم بالجوال؟ اي بالجوالات. عاش الامارة. عينك. بنختار وجه، واذا كتبوا مع خالتي سعدة. تمام؟ يلا انا اول. وين الجوال؟ اصبر. مع مطعس كلهم معي. عاش وزقرت كفو. دقيقة. ولا شيء بالخاط. اللي ما يقف معي بدعي عليه. يا ويلك. ليه تدعين عليه؟ يا ويلكم. ليه تدعين؟ هذه منافسه يا خاله. اول ما اجي. دقيقة. يا خاله منافسه هذه، ما بدعاء وما دعاء. والله عاد منافسه. تتنافسين معي؟ يو تدعي علينا هذه عاد. والله اني ما ادري. فوزوا يا جماعة، اسحب علي. بدعي عليكم. لا لا لا. انت اولها. انا ما يدخل، انا حكم. لا انت كذا انا ما ابي العب، بعدين تدعين علي. بس كذا خلاص. تدعين علي. لا ما يقول شيء، ما يقول شيء، ما يقول شيء. ترى انه ضعيف قسم بالله. هذيك اللي عندك ملك. وش هي؟ الكاراتيه. كاراتيه. انا اعرف. يا ويلك. يا تسوي ليه تحاربيني يا ما تستحي على دمك انت. خلاص بس فيه. انا اول. يلا بسم الله. نيسان صني 2020. اعلان، هذا اعلان يا خالتي. لا تقول لي كلام انا ما اعرفه لو سمحت. هذا دعاية. دعاية. ينحط بالتلفزيون. إيه، تنحط بالتلفزيون. تطور يلا. العالم. ارتقبي يا بدويه يا الجمال اليوسفيه. بلا ترقص دودو هذه. افا. تعال خلنا نعدل. وش؟ انا اعرف. لا اله الا الله. لا. انا اعالج عيالي، اي واحد يجيني. انا عندي مستشفى كامل. لا اله الا الله، لا اله الا الله. خلاص عندك سالفة، عندك. خلاص اسكت. ما ادري. دقيقة الحين نقطتين لخالتي سعدة. تمام؟ ايه. حط رفقي بيدوية. هذا انا أحب. ابشر. لا حط علوم مرة جدي. انا اللي فزت. حط علوم مرة جدي. انا اللي فزت. حط علوم مرة جدي. انا اللي فزت. حط علوم الرجاجيل والعيال. ما عندك احترام للكبار انت. عندي احترام لكن احترام. ترفع ضغطي. خلاص ابشر حط لك ترى مع ضغط ومع خلاص سكر. خلاص. اللي يحط. بيجي خروف. يلا خروف خروف. يلا يا يلا مع جماعة مطحس ولا مع خالتي سعدة؟ يلا مطعوس خروف. لا هم يحطون وجه موجي موجي موجي. مطعس يا جماعة. اي نسيتوني افا. خروف. وشو؟ بتوتات؟ لا خروف مع انزل مع خالتي سعدة والنقطة ثانية. دقيقة دقيقة دقيقة، نسيتوني يا الربع، بهالسرعة جحدتوني. نقطتين. والله ترى ما عند سالفة سعدة. وشي؟ يا ويلك اجلد. بس تجلد ها. ويلك اجلد. النقطة الأولى تروح لخالتي سعدة. يا دفع عينك. يا زقرت فوزوني يا زقرت، ما له داعي. مش وين نهايط وكذا باخر شيء نندق، والله ما هي داعي. نقطة لخالتي سعدة. دقيقة. عادي تغطي بعد. لا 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 لا، خل خالتي انت خالتي. ما خالص سعد خالتي. يا كثرهم اللي مع سعد. وش بتختار موجي قاصا؟ خالة خالة قولي لا اله الا الله. يا خالتي خالتي نقطتنا ما نبيها والله، انت جيت نعطيكم والله. اياه توافقين؟ خلاص خذه خذه والله انت جيت، خذه خذه. والله انت جيت. خلاص عطني اياه. ثلاثة لهن، ثلاثة. ثلاثة لفريق خالتي سعدة. كفو بناتي. كفو. يا بسم الله. اللي بعده الموجي اللي بعده. احلى وصوفك دقيقة. نقشة الحين بكفوفك واهني عين تشوفك انت متعه للنظير. حطوا موجي. لب عينك. عاش يا الامارة ولا شيء. نظارة. وش نظارة نظارة عشان تشوفين ذا. عشان تشوفين ايه. حطه ايموجي بس اللي شلون؟ عند اللي يدعي كذا. اي دعواه. اليدين اليدين اللي تدعي اليدين. جدي. يلا عقبال ما تدعي لنا خالتنا. واحد عنده. اللي بعده اسرع فريق يحط لنا ايموجي. ايوه البنت اللي ترقص. ايموجي موجي موجي مو بنت مو بنت. موجي. والله بنات رقصة. تجيب لنا هنا بنات رقصة. موجي والله موجي. تجيب لنا هنا والله بنات، العظيم موجي والله موجي. شوفوا شوفوا. تجيب لنا بنات والله رقصة. الله يموت. غير غير. خلاص خلاص. تجيب لنا بنات رقصة. ما تستحي على وجهك انت. دخلك انت. اي تجيب لنا بنات رقصن انت. خلاص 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 خلاص. اسفين بنغير بنغير بنغير. موجي اللي لابس كمام كمام كمام. اي متغير من كورونا هذا. اي لابس كمام. اي حلو حلو، هذا عشان كرونيا، يحميه من الكرونيا. ادخل على ايموجيات الحين دقيقة. مطحس. نقطة مطحس. اسف يا خالة، ادري ان معي ضغط وسكر، لكن هذه لا مو قصة كذا والله. خالة خالة قولي لا اله الا الله. يا خالتي خالتي نقطتنا ما نبيها والله، انت جيت نعطيكم والله. اياه توافقين؟ خلاص خذه خذه والله انت جيت، خذه خذه. والله انت جيت. خلاص عطني اياه. ثلاثة لهن، ثلاثة. ثلاثة لفريق خالتي سعدة. كفو بناتي. كفو. يا بسم الله. اللي بعده الموجي اللي بعده. احلى وصوفك نقشة الحين بكفوفك واهني عين تشوفك انت متعه للنظير. حطه ايموجي. لب عينك. عاش يا الامارة ولا شيء. نظارة. وش نظارة نظارة عشان تشوفين ذا. عشان تشوفين ايه. حطه ايموجي بس شلون؟ اللي عند اللي يدعي كذا. اي دعواه. اليدين اليدين اللي تدعي اليدين. جدي. يلا عقبال ما تدعي لنا احنا. نجيبهم نجيبهم ها ولا شيء بالخاطر. كفو. هلا اي اطربا كذا. خالتي خالتي لا عاش الامارة عاش، ولا شيء بالخاطر. كفو لا لا. كفو كفو. دقيقة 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 دقيقة، أنا معطيكم وجه. أنا معطيكم وجه. هذه لعبه هذه وتحدي، لازم تكونون قد التحدي. انا قده فاهم تحدي، بس هي اول مرة. خالتي شوف ماني مسوية شيء، لا تموت. بعطيهم نقطة. هذا وش؟ هذا جوال، هذا جوال. تليفون. ما في شيء، ما في شيء والله، ما في نقطة. الدنيا تطورت. نقطة. وهذا هو الكشاف. وهذا الكشاف، اي والله. دفتر حسب. الحين صار كتكنولوجيا. تكنولوجيا. تكنولوجيا. وصار الناس يستخدمون التكنولوجيا هذه اكثر شيء. تكنولوجيا. هل اسمه يبيني اقول اسم كفار ما ادري ايش. اي والله. مو ما له دخل، ما له دخل اسمك. لا، كلمات عربية احنا نعرفها. هذه عربية. والكلمات اللي ما هي عربية خبرينا. هذه ما هي عربية، واضح من اسمه. فوالله لو هي طيارة، هي كذا، هي كذا. شوف خلاص طيارة. خلنا نسامحهم. طيارة. نشوف الطيارة من يحطوها. طيارة. ما شاء الله حادة نصيب شموخ. وينها؟ فين شموخ؟ هذه واحدة صغيرة. أحلى منها. لا يكون شموخ الشمري. ايه. ويه يا زينة. هاي هذا هي حلوة. عاش فهد مطيري يقول مع مطحاس النقطة الثانية. كفو عز الله ما قصرتوا. رجال يرقص بحركات انثويه واعطاه حركات WEE WEE. ولا شيء. علوم الرجاجيل في صب الفناجيل. كفو اقسم بالله ما تقصرون يا عيال، والله انكم مطانين ولا شيء. معي انا. لا تفتن علي، لا تفتن علي. نوعكم على خالك انت. يعجبك. ابشر. الشيء اللي بعده. النقطة من له؟ أنا. لا. مطحس. اي لي. دقيقة نحسب النقطة الثانية مطحس. يا بناتي يلا يا بناتي، ليش انت النايمات يا بناتي؟ ليه ما تقومن؟ الظاهر بكرة عندهم مدرسة شيء. لب عينك. كأن النظرات. الظاهر بكرة عندهم مدرسة، العيال هين يسهرون. العيال مع الهبة نعرفها مدارسهم زين. لو بحلف اني.